وباش نطيح وانا واقف راني ما نسلمش، انا نسكن كل برد. اما اللي قاعد يصير اهانه ليا وللشباب، هكاك سياسة تجويع. خاطر انا اليوم كان نحلك مشاكلك الصغيرة هذيا باش تولي طالب مشاكل ما اكبر، وهذا ما يلزمش. On est tout bien contrôlé، كله حشيش اللي قاعدين تحكيو فيه، صحيح ماناش نحكيو فيه. انت ما نعرفش شكون القوانين انتم تحطوا فيها. كان انا عبد بسيط شالق اللي هما مكبلين الدوله، مكبلين les investisseurs. نقول لك هذم امكانياتنا. لا لا، كذب. ما نجموش باش نرضيو الناس الكل. هذاك شنو عندنا. اكبر كذبه كبرتونا عليها اللي تونس ما فيهاش فلوس. فيها تونس فلوس. فيها تونس فيها فلوس تونس. انتم ما كي ما تمدوش يديكم للبراينيه وتطلبوا نهار كل في الفلوس. والله قسما بالله كي يطلبوا 500 ريال دولار باش يعاودوا يتسلفوا، قل لي علاش؟ خاطر باش تعاود تتصرف بنفس الطريقة القديمة نتاع القانون القديم اللي هذيك حاجة كارثيه.